أهلين وسهلين فيكن. ست يوشا، إيه شو هاد؟ انتي اليوم طالعة كتير حلوة، هاللون كتير لابق عليكي. حكي صحيح؟ ايه ست ليلى، يوشا طالعة كتير حلوة. رح اهتم بالضيوف هدول من جهة العروس، وما لازم يكون في أي تقصير. يلا امشي، تفضلوا، أهلا وسهلا. خلونا نبلش. صح انت طالعة حلوة، بس لسه طولك ما تغير فيه شيء. في بيني وبينك فرق كبير بالطول، مشان هيك ما بنطلع حلوين نحن مع بعض. هذا واقع، انت كتير قصيرة. قولي لي، كل شي جاهز؟ ايه كل شي جاهز. كيفك حبيبتي؟ طالعة بتجنني. شوفي مين اجى. استقبلوه يلا.